مغناي كل مرآة لك يرسأل مية هم زلاقني كوي تقني ناس بروح نقر نرينا بونا تزجزيس حماك زي بس إحنا انتهي خوينو زي سجازي زي إجري ما كان ترى له وزلش هلا فيو هم زي تري ولا لكم ديام تمالي لما أنت بسرو أو تيك توك سمح لفسينا بتعمي يو لمحل على فل مالتي زي في دي زي أو وجهها قريو يعني أبدقة سيجانا يسوي ويكعا إجري نا يسوي همز لنا يمالتي بقى أنا إجر سوي لمسل متشم جن دعي بتشا بتعمي يو مدنقصي بتعمي يو دعي بتشا أنا بتعمي أخويدني نا بزقطامي كاب دق جزي أخو ما يتولع دق عبيت سجال تفتحواتي دن فتحواتي غرينا مولع بتعمي مطرطري بتعمي محزني بزنا خز جزي وصي خا دق خيد خاص قال لي ولا على جزيه مصي وسر بتعمي لحفرك بتعمي محزني مقمصلس ناي اجر سبيل مثل مكم نا بتعمي انت نخينا مالتي يعني لو عليس بتعمي حزينه مريم بس ما ولا منفصل بس